سكينة الخذلان. ليه قلوبنا، ليه قلوبنا ما بيتنساش حظها دايما من الجراح ومن الخذلان؟ ليه القلوب المخلصة ملهاش في الدنيا مكان؟ ليه اللي بيعشق ويحب بإخلاص ما بيدوقش غير الأسى والحرمان؟ رهنت كل العالم عليكي وإن لا عمري هخون ولا هتخان، وزي ما قلت وفيت بوعدي لكنك دبحتيني بسكينة الخذلان. صدق اللي قال حب اللي تحبك وسيب اللي تحبها، أصل مش هيفرق معاها كتير حبك ليها وعشقها. أنا مش بعمم قانون الخذلان على كل الحالات، أنا والله بوصف بس اللي ما بتفرقش معاهم النهايات. واللي بيوهب لهم قلبه بيوهب معاه كل شيء فيه، ونفكر يوم يستخسر تلاقي الحزن مغيم عليه. براءة الطفل المولود تلاقيها في ضحكته ليها، وقلبه العاشق ما بيعرف معنى الخذلان بيوهب كل ما يملك ليها. أنا قلبي مش إزاز، أنا قلبي مش إزاز علشان بقلبك اللي زي الحجر تكسريه. أنا مش دبدوبك اللي ركناها على الرف في وقت هزارك تتسلي بيه. أتمنى تنسي، أتمنى تنسي كل اللي كان بينا من وعود، ووعدي ليكي يا ريت تنسيه. وإن يوم ضميرك أنبك على وعودك ليا بكل ما أوتيت من قوة تجاهليه. خلاص كل شيء فيا كان بيربطني بيكي مات جوايا، ده حتى والله ما بقتش أترحم عليه. بحق الدموع والأحلام وقلب اللي داء حرمان وتفكير اللي مش بينام، خزلتيني ليه؟ كل ما افتكر لهفة قلبي وشوقي ليكي بندم اني صدقت قلبي وبعتب عليه. وبسأله مليون مرة انت كان حاصل لك ايه؟ اوقات بنوهب كل ما نملك لناس ما تستاهلش، ونقول ده حصل يقولوا ما حصلش، ونجينا نعاتب يقولوا فيها ايه. خلاص ملينا، خلاص ملينا من كتر الناس اللي بيخذلونا في حياتنا. مش كل حد اكلت معاه عيش وملح تعطي سرك ليه. لو عندك صندوق ذهب وكل يوم بتوهب منه هيتبقى لك منه ايه؟ خلاص قلبي نسيكي ومش هسأل تاني عليكي، خلاص ما بقيتيش في الحسبان. والله قلبي اللي كان شريكي وجعه أبدا مش هيبان. خلاص قلبي نسيكي ومش هسأل تاني عليكي، خلاص ما بقيتيش في الحسبان. والله قلبي اللي كان شريكي وجعه أبدا مش هيبان، وجعه أبدا ما عادش هيبان. فاكرة عيوني ولهفتي والكلام، فاكرة شوقي وحناني، ده أنا كنت دايما بشوفك في المنام. جرح القلوب وكسرها أمر مش هين، كل الظروف اللي بتقسى علينا، كل الجروح اللي بتسكن فينا، كل المواقف المتشابهة على الأيام بتبين. والقلب لما بيقسى صعب يرجع تاني لين. خلصت شكوتي لكن قلبي لسه بيتألم، صبرك يا قلبي بلاش تتكلم، هو طبع الحياة كده لحد النهاية هنفضل نتعلم. شكرا ليكم، أتمنى تدخلوا على اللينك اللي موجود في الفيديو وتصوتوا لي إن شاء الله على الفيديو.